السلام عليكم. كيف ديما حتى كنساليو الشقة والتقى والنقا عاد كنجي باش كنصور لكم شي حاجه. Alors دابا غادي ندير معكم get ready with me، غادي نماكي معكم وغادي نوريكم وغادي نبارطاجي معكم فين غادا. الاخر ديال la vidéo غنوريكم ال outfit ونوريكم منين تانسبيريت من هاد الالوان اللي جاو فنين مع بعضياتهم. Alors اليوم فين غادا؟ غادا لعند الهام. كلكم كتعرفوا منتوجات الهام. هي واحد البنيته اللي كدير هادشي ديال الميك اب، كتبيعو داكشي. Alors اللي ما عارفين شكون هو انه هاد البنت الهام كانت كدير معايا les cours في الباك. هادشي ما عارفينوش نتوما. كانت كدير معايا les cours في الباك، وفاش كنا كنقراو في الباك هي كانت مهووسه بهادشي ديال البيع والشراء ديال الميك اب، وكانت خدامه في سطات، الله يسهل عليها. Alors دابا par hasard كنت خارجه في 2 مارس، نهار قبل l'ouverture ديالها، وانا نلقاها انها حلات حدايا، حلات حدا داري في 2 مارس. هي حلات في 2 مارس. كنت في الصالون وكنت دايزه، هو يبان لي منتوجات الهام. دخلت سلمت عليها وداكشي وباركت لها، ولكن ما مشيتش l'ouverture حيت ما كنتش في كازا. Alors دابا غادي نمشي عندها. هادشي اللي كاين، نمشيو نشوفوها ونباركو ليها. Déjà باركت لها، ولكن نمشيو نشوفو المحل حيت كنت فاش مشيت لقيتها لا كتصايبو. Alors اكثر حاجة عجباتني هي وكنفرح ليها بزاف، c'est que فاش كنشوف هكا شي بنيته، surtout ملي كنعرف اللي قراو معايا داروا شي حاجة ديالهم. هذه ثاني وحده، ثاني بنت من اللي دوزو معايا الباك ولا اللي قراو معايا كنشوفهم داروا شي حاجة ديالتهم، كنفرح ليهم بزاف، كنشوفهم بحال راسي. يعني كتشوفي بنيته كتقاتل مع الزمان، كدير شي حاجة اللي هي كتبغيها. Bien sûr c'est ديك البنيته تحاربت بزاف في ال domaine اللي كديرو، اللي هو domaine ماشي ساهل، وفرحت ليها بزاف بزاف بزاف، vraiment فرحت ليها بحال راسي فاش درت هاد le projet ديالها وفي سميتها. صافي هادشي اللي كاين. Alors غادي نمشيو عندها ان شاء الله نشوفوا المحل. Vraiment داكشي جا زوين. Déjà طلعوا عليا les vidéos. انا déjà كنت مشيت نهار قبل l'ouverture لقيتها باقا كتستف. صافي هادشي اللي كاين، الله يوفقها والله يوفق الجميع. دابا غادي نديرو ميك اب باش نمشيو ان شاء الله. Alors اول حاجة درت l'écran solaire ديال فوتو وايت، voilà. من بعد درت anti-cernes. Déjà الحبوب الحمد لله انه كرم يبس نشف ما بقاش. Alors دابا غادي نبداو ان شاء الله بحول الله نتخطيو les taches، حيت اصلا هاد الوقيته هذه هي ديال ال traitement ديال les taches. كنستعمل anti-cernes هذا ديال فلورمار لانه déjà la texture ديالو خفيفه، حيت دابا كنت كنهضر معكم نسيت ما درتش l'écran teinté. المهم صافي هادشي اللي كاين، نبلانديو. واحد الحاجة اخرى هي ال social media زوينة ياكو، نهضروا من هذا ال côté هذا ديالي وديال الهام وديال بزاف، ولكن نهار كتنجح فيها كتنجح، كيشوفوك l'entourage ديالك ناجح في ال social media، ماشي كي يعاونوك ولا يشجعوك، بالعكس عاد كينوضوا يتقلبوا ضدك. وهادشي اللي وقع تماما لهاد البنيته هادي، وفرحت ليها بزاف فاش شفتها دارت ديالها. كون انا متاكدة انها غادي تعطي فيه بزاف، déjà ال domaine كيعجبها هي بزاف، وفرحت بزاف vraiment انها حلات حدايا حدا الدار، غنبقى نمشي ديما نتقدم من عندها. ومهم صايبت حجباني، غنفيكسي دابا وجهي ب la poudre ديال باستيل بحال هكا. فراسكم واحد الحاجه، انا كندير la poudre تاع على حجباني الا كنت غلقتهم بشي couleur، كندير la poudre باش اللون كيتفتح. دابا غادي ندير ال blush ديال Essence، صراحة عجبني بزاف هذا ال blush، cute وزوين، واللون ديالو mat وكيبقى vraiment كيبقى شاد لكم في الحنيكات ديالكم. ندير ماسكارا لرموشي من التحت حيت déjà انا ديري les cils، وهادشي علاش زوينين les cils، كتهناي من الماسكارا واخا تكوني ما دايرهش ميك اب كيبقى يبان وجهك. ندير ال rouge à lèvres ديالي ديال سيفورا la référence 13. And this is my outfit. قولوا لي كيف جاكم.